صباح الخير. هذا البرنامج برعاية صاني بيلت، كانديدا، bouchon، التفرطيس، القمل الرمادي. مرحبا بكم في الحراش. السلام عليكم، صباح الخير عليكم، ازول، good morning، رودومان، دلالة تاع الحراش. مرحبا بكم كل ايام الاسبوع من السبت للخميس. مرحبا بكم، انا مع كاليبسو. واش كاليبسو، السلعة تاعك راني شتافتها تاع ال marché. غير السلطان الحراش اللي ما يموتش ان شاء الله. ان شاء الله خويا. شوف اش هذا 30. او لا لا، قولوا لا لا، زيد لي شوية، زيد لي شوية. ما نعطيكش 50، نعطيك 30. ربي يجيب السوق خويا. هاي احنا. خلينا نتشمسوا اليوم في رودوما. حراج رودومان، مرحبا بكم من السبت للخميس. الله يبارك. لا غير sérieux، لي ميلي لي ميلي او عندي صوت شباب يا لونسينا numéro. لونسينا numéro. لا لا، قصار عليك يا من حبك، قصار عليك. اصبر يروح عليه التران. لونسينا numéro، لونسينا numéro. يا ودي عيوني، خليني منهم. يا اخي تبيع فيهم، واش بيه؟ مانيش نبيع فيهم، عندي سوق نبيع. السلام عليكم. pinson les gratteurs، هذا exotique، هذا اوروبي، عنده عامين ونص. عندك خو الله يبارك، ما كوبليت به كاش ما؟ لا لا، تاجر، انا تاجر مهاجر كيما هذا المهاجر. تاجر مهاجر. شحال راهو يدير هكذايا؟ يدير له 700. يدير له 700 على ربي. الله يبارك ما شاء الله. عامين ونص pinson، 700,000 داير له. دوك نزيدو نشوفو verderon mutation pastel. voilà verderon mutation pastel، عنده الشهور. انا نشوف اوا. الله يبارك، راك من خارط انت؟ لا لا، ولا كان من خارط. الله يبارك. اوا verderon عنده 6 شهور، باك 2023 24، وانا نقول مازال تلف لي الزرقاء والحمراء. الله يبارك. هذا شحال راك داير له؟ هذا له 1200 باذن الله. داير له 12,000 دينار جزائري. الله يبارك. numéro téléphone، numéro téléphone. 0549 46 39 20. verdi mutation pastel، pinson exotique européen. الله يبارك. مرحبا. وعندنا الميلي تاع الطارة، مقنين كناري يغني اف ان، هذا كوبلي. الله يبارك ما شاء الله. هي حرية ما تبوجيليش تاع علاه يا شحال داير له هذا؟ تاو من عند الشارع. من عند الشارع. numéro téléphone. 0551 0551 25 25 68 68 23 23. جهة راح بيبي. انا اللي نكون كاريتوس اللي قريب مفتاح. مفتاح. قلت لا بصح ماشي مشكل تلاقاو. مرحبا بكم مهتمين. كاين هذه لا inséparable rose lutino. شحال يدير الحبة؟ 300,000 الحبة. الله يبارك. numéro téléphone كاين؟ 0555 24 92 94. La Montagne ولا الحراش. مرحبا بكم. لاباس الله يهنيك. دي la femelle، la femelle. شحال دار؟ la femelle 600، جملة 5. كما اليوم في الحراش بالسبت رودومان. هذا ال mâle مليون، جملة 5.5. jeune pointu ما شاء الله. مليون جملة 5.5. مليون جملة 9.5. هبني هذاك هبني. الله يبارك. كما لونسينا numéro. 07. كنت تلقاوه في فيديو تاع بودوا ولا 07 71 71 74 74 85 85 16 16. كاليتوس. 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 مرحبا بك. الحراش. صح اخويا. شحال في عمره هذا؟ واحد العامين هكذا. عامين. مربي جان هذا. عينو بدات القطارات. عينو؟ بداتها قطارات. بداتو قطارات. وحده. هاني شوف فيها مغمضة. ما داويتوش. دواء عرب. نداوي فيها نداوي. دواء عرب. لا لا دواء تاع واسمه تاع العينين تاع العباد. anti-inflammatoire les gouttes. شحال سوموك في هذا؟ طوني 15. عطينا numéro téléphone. 05 05 50 09 09 16 11 16 11. جهة يجري حراش. حراش toujours. بارك الله فيه. وظيف داخل ما كاينش فساد على كل حال. شاري يسمع. بارك الله فيك. جيت لهم كحوله بقى واحد طار. هذا لو يدوش تاع كاجا. هذا تاع كاجا. الله يبارك. شحال دار عمي رابح؟ 11 مليار. 11000 دينار جزائري. الله يبارك. كاين مالي قاوة. عند عمي رابح روتومان. نعطيكم numéro تاع عمي رابح كاش ما خصكم produit كاش ما خصكم قانون. 0778 26 30 26. رودومان كيما البواشة. لا لا الحراش. كاين les perroquets. كاين les perroquets دوك نشوفوهم. ربح. بلبل عراقي mâle عند عمي رابح. numéro التليفون راهو عندكم. هذا البلبل دوك نوري لكم les perroquets اللي كاين. كاين perruche catherine وكاين gabonais. هاوليك ال gabonais 4 ملايين ونص. هاو بدا يهدر شي كلايم يقصر مع روحو. الله يبارك les jeunes. واش جاكو جاكو جاكو. شوفوا perruche catherine هم قصارين تحت. perruche catherine طاحت لها الرجع الاولى تاعها. هاي راحت ليها. عسى تشوف سقموها. هاي ليك perruche catherine. راني علقت لكم الجالوله روحوا تجاللوا. الله يبارك perruche catherine couple ما شاء الله. الله يبارك. شحال دارت catherine؟ perruche catherine دارت 25000 دينار جزائري. عيطولوا بالك يساعدكم فيهم. راه intéressé مرحبا. حراش رودومان عند عمي رابح. الميلي هاجين المقنين مع الكناريه. panaché. panaché. الله يبارك. هاولي خوه هاو يتشمس. 6 شهور قلت لي. عندهم شهر. شهر اسمح لي عباك. شهر. الله يبارك. شحال تحسب فيهم الواحد؟ هذا اللي منا نحسب فيه 900 وهذاك 1300. هذا 1300 والاخر 900. ملقمين ولا مازال؟ لا لا ماشي ملقمين كاع. هدي لقب. هدي لقب. بارك الله فيك. numéro التليفون 07 07 80 80 31 31 36 36 59 59. السومه معليش نسقسيك على هذا 1300 وهذاك خيميلي ولا هذا panaché بزاف مليح وهذا شوية ناقص ال panaché تاعو. واش تزيد له panaché بصح تزيد له في الغنى؟ قول لي باش نعرف. تزيد في السومه. صحيح بارك الله فيك. بارك. قالنا ما تشمسوا اليوم في رودوما. حراج رودومان مرحبا بكم من السبت للخميس. الله يبارك.